هذا الفيديو بالضبط بغيتو يوصل للمغاربة كاملين، لانه بمثابة تصحيح ورسالة عاجله للمغاربة من طنجه للقويره. شنو طاري وشنو وقع؟ بادو الزكي كيخرج بالتصريح على الدولي المغربي حكيم زياش اللي تم استبعاد ديالو من المنتخب الوطني المغربي. وطبعا الصحافة الوطنية دارت الجهد ديالها باش انها تنشر اكبر عدد من الاشاعات. واش هادشي اللي دار زياش يستاهل اننا ننساوه وننتقدوه، ولا مازال كيمثل رمز من رموز المنتخب المغربي؟ هادشي كامل غنتعرفوا عليه في هذا الفيديو، لكن رجاء خلي واحد ال like باش الفيديو ينتشر على الصعيد واسع. قبل ما ندوزو لتصريح بادو الزاكي اللي صدم المغاربة كاملين في حكيم زياش، ونبغيو نذكروا الجميع ان حكيم زياش لما اختار المغرب كان في التصنيف رقم 108 بعد الله سبحانه وتعالى وزياش وباقي اللاعبين اللي لهم الفضل على هذا التقدم. وصلنا اليوم المركز 13.